چلے کلاس شروع الحمد کرتے ہیں۔ للہ جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الأحلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت ظهورها من ظهورها ولكن البر من اتقى جی وَتُلْ الْبُيُوتَ حمزہ ساکنہ کیسے پڑھتے ہیں؟ وَأْتُوا الْبُيُوتَ جی جھٹکے سے وقتل۔ وَأْتُوا الْبُيُوتَ أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث سكفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انت فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم بمثلی۔ بمثل ما اعتدى جی ما میم کو عین اعتدى سے ملائیں گے معتدى۔ جی ما اعتدى عليكم واتقوا الله جی واو وعالموا عین زبر۔ و- جی واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التحلة إلى جی التح إلى إلى التحلق إلى التحلق إلى التحلق آگے تا بھی ہے بولتا تحلق تحلق تہلکہ۔ تحلق پورا پڑھیں دوبارہ إلى شروع سے۔ التحلق وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله ف- فإن أخسرتم فما استيسر من الحج ولا تحلقوا جی رؤوسكم ولا تا تحلقوا کے اوپر زبر ہے۔ ولا تحلقوا رؤوسكم يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فا- وفدية جی ففدية من تا کے اوپر پیش ہے صيام ففدیتم۔
وفدية من صيام أو صدقة أو نسك أو نسك صاد پہ کون سی حرکت ہے؟ من صيام صیامن. من فا یعنی صيام فا زیر سی. صيام صیامن. صيام جی. صيام أو صدقة أو نسك. یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا دونوں پہ. جی صيام أو صیامن صدقة او صدقت او نسک. أو نسك. جی. فإذا أمنتم أمنتم فما تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله جی. واعلموا جی. واعلموا أن وَاعْلَمُوا. واعلموا أن الله شديد العقاب. واو کو نکال دیں، آگے شروع کریں. اتقوا الله. جی. اچھا جی، یہاں پہ اعلموا اعلموا تیسرے حرف پہ زبر ہے جی تو تو کون سی حرکت آئے الف گی؟ کی بھی زیر لگے گی. جی. اچھا جی، یہاں سے آگے شروع کریں. حاضر المسجد الحرام. جی. حاضری کو نکال دیں. حاضر کو حاضر کو زیر لگے گی. المسجد الحرام. اچھا جی، کیوں قاعدہ؟ اچھا الف لام ہے زبر لگے گی. جی. المسجد الحرام. کیا قاعدہ ہے اس کا؟ الف لام ہے. پوری الف بات. لام ہوگا تو زبر لگے گی. جی. کوئی بھی لفظ اگر الف لام سے شروع ہو تو الف کے اوپر زبر لگے گی، اگر وہیں سے شروع جی کرنا ہو تو. یہاں سے آگے پڑھیں. الحرام جی، یہاں بھی زبر لگے گی. لگی. ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ.